نهزها ونزيدها هنايا سوبريمي هكذا، وهذاك اللي زدنا هنايا ماشي اجوتي هنايا غادي نديرو موديفي وهنايا غادي نعطيه كلاس ماشي بيتا ان برايمري وانما وورنين ونعطيه بيتا ان اس ام سمول. فدابا الا جينا ودرنا اكتواليزي هذا فين وصلنا 12. عندي هنايا التوكن مافيشي هنايا فالتوكن يعني افيشيتها هنا مباشرة، بينما خصني واقيلا الا بقيت عاقل فنسيت انا التوكن قاع باش نافيشيها هكذا. غادي نرجع نديرها انبوت وصافي، حيت كنساي انا نسيت كيفاش فيا ما نعاود نرجع ندخل للدوكيمونطاسيون نقلب عليها. فغادي نديرها هيدن وندير النيم هكذا تاع التوكن، هنايا في الفاليو نعطيوها التوكن هادي. نجيو دابا نديرو اكتواليزي، فهما عندي لي شون ديالي اللي هما موديفي سوبريمي فما عرفتش علاش كل واحد يعني في جهة. فغنشوف ما تقدر دير بلاصتهم دي زايكون قاع، ملي كتخدم بالايكون كتخرج حسن قاع بكسميتو. تقدر تزيد دي زايكون سا ديبون يعني نتا كيفاش بغيتي. نجي لهنايا وندير واحد ام بي واحد، نزيدو غير واحد مارجين بوتوم. الا جينا درنا اكتواليزي فهو المارجين بوتوم يعني تسيبارا. فدابا قلنا خصني منين نكليكي على موديفي هنايا فغادي يديني الكونترولر اللي هو بروداكت، وهنايا الإد ديال البرودوي اللي غنموديفيه. فهنا ماشي إشكالية إلا شفتي البرودوي، حيت الأدمين يعني إلا كنتي نتا الأدمين غادي تشوفو راسك ماشي مشكل. بينما يعني في هاديك في لوتيليزاتور يعني في الكوتي ديال لوتيليزاتور فين تخدم بالسلاك فتما يعني خص تافيشي بالسلاك حسن ما تافيشي يعني يعني بالإيدي. فهنا مادام راه حنا في الإيد في الأدمين يعني كنشوفو غير حنايا ماشي مشكل. فبالنسبة للإيديت غادي تكون بحالها بحال الكرييت، ما يكون بيناتهم حتى شي فرق. غادي نزيدو غير شي حوايج اخرين. فين هي داك الإيديت؟ هي هادي. نزيدو الفورميلير ديالنا، هنايا بلاصة اجوتي غنسميها موديفيي. فكنت باغي ندير يعني بطريقة أخرى، يعني نخدمو بالفورم كوليكتيف يعني بالفورم ديال لارافل. ولكني عكست، فربما بروجي نشوفو شي بروجي جاي، حيت مازال دابا نزيد بروجيات اخرين. البروجي الجاي دابا نخدمو بالفورم كوليكتيف يعني نشوفو كيفاش نزيدو لي فورم اللي هما ديال لارافل. واحد الباكيج سميتو فورم كوليكتيف، فغادي نشوفو كيفاش نخدمو به. فعندي هنايا بلاصة هاد ستور هادي فغادي نصيفطو لاخر بلاصة ستور غادي نصيفطو الميثود اللي هي ابديت. ايوا يا ربي يبغي يعطينا هذا صرنا ابديت. فكيتقال فكنعيا ما نقص، ولكن فكيتقال عندي البيسي كنخدم بيه بزاف وعندي البيسي عامر. والمشكل الاخر هو انه الصهد مع ملي كنفتح يعني السراجم كيكون بزاف ديال الصداع ديال الدراري الصغار، فكنسد السراجم يعني حتى انا براسي وسخنت ماشي لا بس انا براسي ما كرهتش كرهني دابا كتصوت عليا شي فرفره. فداك الشيء يعني علاش كيتقال. فانا قلنا الابديت وغادي نصيفطو معها الايدي اللي هو الايدي اللي غيجينا قلنا من البروداكت ايدي.
ونخليو هاد الأونكتيب حيت غادي نعاودو نصيفطو. يعني إلا درنا الموديفيكاسيون ديال ليماج هي هاديك مدرناش، غادي نخليو ليماج كيما كانت. هنايا في الفاليو غادي نخليو يعني لي كاتيجوري غادي يجيونا، فقط غادي نديرو واحد البتي تيست. في هاد البتي تيست غادي نتيستيو على هاد البرودكت كاتيجوري، اي دي. واش عطيتو اي دي ولا غير برودكت ولا معقلتش، ولا غير كاتيجوري اي دي، كاتيجوري تيري اي دي. إلا كانت كتساوي لنا هاد الكاتيجوري اي دي هادي، يعني إلا كانت هاد البرودكت كاتيجوري كتساوي لنا الكاتيجوري اي دي، فشنو غادي نافيشيو؟ غادي نافيشيو نديرو سيليكتد، يعني غادي نزيدو له سيليكتد، يعني باش لاخر غادي نافيشيو هنايا سيليكتد، باش لاخر مكان والو غنخليوها فيد، باش لوبسيون اللي فيه الكاتيجوري يعني هو اللي تسيليكسيونا. إلا كانت الكاتيجوري يعني انفورماتيك فهي اللي تكون مسيليكسيونيا. هنايا عندنا في الفاليو نجي نزل الفاليو هادي، نجي نزل الفاليو غادي نعطيها الكاتيجوري. هنايا غادي نعطيها الكاتيجوري، ماشي الكاتيجوري، البرودكت تايتل. هنايا ديسكريبسيون، هنايا نعطيها ديسكريبشن، والبرايس نعطيه برايس. فبغيتي تزيد شي ايماج هنايا يعني وتحدد بحال زيد شي ايماج فيها ليماج ديال البرودوي، تقدر تزيدها، دير واحد div بوان فورم جروب هنايا، وغادي نزيدو واحد ليماج، وفي السورس ديالها غادي نحددو يعني ليماج ديالنا، غنعطيها الURL تو images image هنا سلاش، وغنكونكاتينيها مع الفايل، فما غاديش نحتاج هاد اللعيبات هادو. كونكاتينيها مع الفايل، غادي نجي لهنايا، غادي نزيد السمية نبدلها وندير فايل، وغادي نعطيها واحد لاطاي اللي هي يعني صغيرة، يعني تكون غير ديال 100، يعني تكون فيها غير 100 في الوايدث وفي الهيت، يعني في الطول وفي العرض. نسيت واقيلا شي قوس هنايا منسدوش، صافي دابا مزيان. غنجي لهنا غنعطيها في الوايدث 100، وفي الهيت حتى هو نفس الشي، يعني في الطول غنعطيوها 100. هنايا غنعطيها 100، وهنايا غتبقى ليماج هي وهنايا فاليدي. فدابا غادي ندير اونريجستري، وغادي نجي لهنايا فين راني دابا، راني غنموديفي البرودوي مول الاي دي واحد، غندير دابا اكتواليزي. على ما يعطينا البرودوي، فأنا يعني الكاتيجوري اللي تسيليكسيونات هي انفورماتيك ايفون 8. فغادي نشوفو هنا ليماج، هي دي ليماج، ونقدرو نبدلوها بأي إيماج خرى بغيناها. فغادي دابا غادي ندوزو نرجعو للكونترولر، فين غادي نشوفو في الميثود ديالنا اللي هي الابديت، ففيها فين هنايا فين غادي ندير انا الموديفيكاسيون. فغادي نجي هنايا، فغادي يكون عندي تقريبا نفس الشي، يعني الفرق الوحيد اللي غنديرو هو غادي نتيستي واش عندي ليماج او لا ما عنديش. فإلا كانت عندي ليماج غادي ندير هاد الاخر، ما كانتش عندي غادي نخليها يعني فيد. غادي نجي بعدا غادي ندير هنايا
أول حاجة فدابا غادي نديرو يعني بطريقة مغايرة، فغادي ندير products واخا نديرو product new product غنكريولو جيم لا الله يعفو علينا، خصني بعدا نلقى البرودوي مول هاد الإت هادي، فغادي ندير find or fail or هكدا or fail، وغادي نعطيه الإت، فغادي يلقى لي البرودوي مول هاد الإت هذا. فين راني أنا في الديستروي؟ أنا ماشي هنايا، مخصنيش نمشي هنايا، ففي الأبديتس بينما هنايا في الديستروي، يعني مادام رانا في الديستروي فغادي نجي لهنا وغادي نلقى البرودوي وغادي ندير products delete، يعني مني غنلقاه غنسبريميه وغادي نروتورنيه، مادام دخلنا في الديليت فنخدمو بها هي نريقلو